اعلاميات. يعني صوره. يعني تعرفين انت؟ لا، هي بس هي وياها. ايش معنى بس هي؟ احنا group كامل. اي، بس وياها. عبارة اعلامية يعني رجال. يعني عادي يعني، بس وين راح تنشر الصورة اول شيء؟ يعني خاف تسبب لها مشكلة. لا، اريد اصدقائي اتباهى بها، اقول لهم هاي. يعني تتباهى بيها؟ قالوا لك هي منو تتباهى بيها؟ ها؟ شنو تتباهى بيها؟ اقول لهم انا يعني اقول لهم مثلا صاحبتي او انت تعرفني؟ بس. لا، صدق يعني تعرفني؟ لا، بس لا، ما اعرف. احد كان قبل بالقشنه؟ لا، صدق يعني. لا تضرب. لا، ما اضرب. اسمع، اختصار اختصار. لا. حاكي بس، حاكي بس، ما عليه، ما عليه. والله ما باوع عليك، ما باوع عليك. ليش تاخذ الصراحه؟ بس انت تعجب بي. انت طاق يا زلمة هو. لا والله، انت صدق تحكي؟ لا مصطفى، لا طبعا عصبي. بس عصبي. لا، ليش بدي صيت. شنو صاحبك؟ طاقي وياك. انت مريض؟ مريض انت؟ باين معجوب. اقول لك. انت مريض؟ بس الكاميرا مالتك كاميرا. لا، مو صح. انت شو اسمه يمك؟ شو اسمه؟ انت ايش عليك؟ شو يصير من عندي؟ صحتك. ليش تضحكين؟ مو صحتك، يعني اقول لك هو هو بس ما زميلي. رخصتك ايديني. هو زميلي، يعني اكيد راح يشوفها صعبة يعني. لا، بس باعي، هي زميلك بس مو قرايبك. تاخذ صوره، احنا هون كلنا. اقول لك زين، تاخذ وياها صوره، okay، تاخذ وياها صوره، ليش ما تاخذ صوره وياي للمستقبل؟ بس باع علي، اخذ وياها صوره، انت اخذ وياكم كلكم واخذ وياها صوره هي لوحدها. انت صدق تحكي؟ طبعا انا لحد الان انت ليش تضحك؟ ما باسطك، لان ما مستوعب هاي الحالة. او انا ابوسك، بس صوره واحدة وياها وروحوا. هسه انت ايش عليك؟ والله زميل منه تاخذ صوره. انا شايفها ترى يعني قبل هواي. يعني طبعا شايفها. يعني اعلامية ياخذ صوره وياها. تاخذ صوره بس مو بكل ساعة. okay، بس شنو صاحبتي؟ شنو تراوي جماعتك؟ حتى مرة فترة. لا، تخوف انت يعني. انت احد دازك علينا؟ قدام قلت صاحب. لا، احد دازك علينا؟ ها؟ احد دازك علينا؟ والله ما انت طبتك طبتها غريبة يعني. استاذ محمود، من رخصتك، هنا الاخ اجى قبل عليها، اريد اخذ صوره وياك ترى ويا صاحبتي، تقبلها انت؟ اقول هاي بالقران ابو صاحبتي أريد أتباهى هنا. بيها. اقول لهم هاي يعني صاحبتي يصير؟ اريد اتباهى بيها قدام اصدقائي. لا، بس الدكتور. دكتور بلشفشي. لا، يعني لا، ما نعرف والله، اي بالقران يا صاحبتي، بالقران استحلى هنا، والله هنا استحلك. لا بس. لا، مو صاحبتي، احنا زملاء. شنو هاي المصطلحات؟ يعني انت يعني ما عندك بس صاحبتك. انت مو اعلامي. اعلامي، زميلتي هذه. ها، الاعلامي يصير هي مريح. مريح، مو انت جدي من باب مو مريحه. هو شنو؟ يعني شنو تراوي الصورة صاحبتك؟ انشرها. الولد انا اعرفهم هواي، شايفهم، ما شايفين. إيه، شايفنا واهلا وسهلا بك، بس اسلوبك بالكلام مو منطقي، اسلوبك استاذ محمود، اي مصطلح مفرداته مو منطقي. شنو اراوي صورتها صاحبتي؟ لا مو. زين، okay. okay، نخلي ابسطك هنا بالقشطه، تسجل بالتاريخ وبعدين راويها صاحبتي. ترى انت هذا هذا معناتها تحرم نفسك من الدخل هنا بعد على هذا الاسلوب. والله تحرم نفسك من الحياة، والله ما تستمر الهواء. شنو صاحب؟ زين، okay، راح اخذ وياها الصورة بس على كاميرا خفيه.